يخليك يا كابتن حسام. عايز بس اقول حاجه. اتفضل. مش آن الاوان ان بعد نهايه الدوري كده بعد 5-6 سنين الرسم البياني وانتوا قاعدين كده تقولوا وخلي الاعداد يجيبك يا خالد في 5-6 سنين اللي كان نادي الزمالك في الفتره اللي فاتت موقفه مركزه كام ولعب وامتى اخر مره لعب بطوله افريقيا واللعيبه اللي كانت موجوده كامين والامكانيات الماديه اللي كانت موجوده ونادي الزمالك ما حققش حتى مركز ثاني مين واللعيبه المحترفين والمصريين واللعيبه اللي هي كانت كويسه. لا يا كابتن لا شك ان الموسم اللي فات وهذا الموسم فيه تغيير افضل يعني من المواسم السابقه لما نقدرش نتكلم لكن طبعا وانت عارف يا كابتن ان دايما هم جمهور الكبير زي جمهور الاهلي او الزمالك دايما هي بتبقى البطوله. هنا السؤال يعني انا بقول لك بصدق وبصراحه يا كابتن طبيعي جدا ان كابتن حسام وكابتن ابراهيم يجوا في نص موسم يكون الفريق في ال13 يعمل طفره يهدد المنافس وفي الاخر بسبب الدور الاول والنتائج بينهي تاني. يجي هذا الموسم في ظل ظروف صعبه ما جابلكوش لعيبه بتنافسوا حتى نهايه الموسم. فكل انت عارف جمهور الزمالك بيتحمل قوي ولكن الموسم اللي جاي يا كابتن حسام زي ما بقول لن يقبل الاسم على اتنين. يعني الموسم اللي جاي جمهور الزمالك خلاص بقى حسام خد نص سنه والسنه لازم اللي السنه الجايه حسام يجيب اللعيبه اللي هو عايزها يبتدي فتره اعداد كويسه ياخد بطوله لاننا لن نقبل بالمركز الثاني مره اخرى. مظبوط يا خالد وانا لن اقبل بالمركز الثاني طبعا كل شيء بقدر ربنا لكن عشان اوصل للحته اللي انت بتقول عليها خالد خلينا لازم نقول زي ما انت قلت وابراهيم كان بيتكلم اللعيبه اللي انا الامكانيات الماديه هتفرق هي العامل الفارق والاساس في الكلام اللي احنا بنقوله دلوقتي ما بين البطوله والمركز او اي مركز ثاني. النهارده النادي الاهلي خد بطولات لانه عنده بدايل وخبرات من اللعيبه الموجوده كتير. النهارده لما بتوقف لي كل ماتش خمس لعيبه او 4 لعيبه او 3 او لعيبه مؤثرين البدايل اللي موجوده لعيبه اساسا خبرتها اقل من اللي كانوا بيلعبوا اساسا. دي واحد. نمره 2 عمر ما في لاعب من النادي الاهلي اشتكى عشان ناحيه ماديه. عمر ما 14 لعيب مضوا على ورقه وراحوا اشتكوا ناديهم. كل ده يا جماعه يعني متاثر على البطوله هتاثر على مين الاول في الامكانيات يا جماعه لازم نعرف الامكانيات الماديه مهمه جدا. يعني دي ظروف تبقى خارجه عن المدير الفني اما اللعيبه بتاعته تكون واخده فلوسها والحافز موجود فبيكون المدير الفني مرتاح نفسيا غير ما كل شويه بيلاقي مشاكل ماديه انا ما خدتش فلوسي انا عايز فلوسي انا بقى لي 4 شهور ما قبضتش. مظبوط يا خالد وفي ناس بتيجي يقول لك ايه بيعيط بالدموع يقول لك ايه انا عربيتي اتسحبت من قدام البيت لان الاقساط ما دفعتهاش فالراجل جه سحب العربيه. الشقه اللي انا هتجوز فيها اتعملت كذا بيعيطوا بالدموع من غير ذكر اسامي لعيبه مين. انا كمدير فني هل الراجل اللي هو في النادي المنافس بتاعي هل بيجي له لعيب يشتكي ويعيط ويقول له انا شقتي اتسحبت او عربيتي؟ يا جماعه دي عوامل كبيره جدا. او الجوازه بتاعتي هتقف او ابويا عيان او عايز يعمل عمره وما عنديش ومش عارف ادفع له فلوس ينفع الكلام ده؟ هل الناس دي النادي المنافس يا جماعه جاله الحالات دي وفي نفس الوقت؟ طب انا يا كابتن انا هاخدك شويه معلش. النهارده النادي الاهلي بيفوز ببطوله الدوري بعد منافسه قويه مع نادي الزمالك بتقول ايه بدايه كده لجمهور الاهلي لجمهور الاهلي والنادي الاهلي وبعد كده نتكلم على جمهور الزمالك ونادي الزمالك تقول لهم ايه يا كابتن؟ لا تعليق يعني انا بقول لجمهور الزمالك انتوا يعني فعلا جبل وتحملتوا كتير وده قدركم من نادي الزمالك محتاج الناس كلها تقف معاهم وانتوا اول ناس وقفتوا واول ناس لكم كل الاحترام والتقدير في كل الظروف اللي تحملتوها سواء قله الامكانيات الماديه او قله البدائل اللعيبه انتوا اللي تحملتوها. زائد بعد كده المجلس اللي جه الشيخ جلال والمجموعه زائد حسام وابراهيم والجهاز اتحملوا ما لا يتحمله بشر من اخطاء من الناحيه الامكانيات الماديه اخطاء من المباريات الكثيره اللي راحت مننا باخطاء رهيبه من التحكيم مقاومه مع الاعلام اللي هو مش رايد ان انت تنافس لاخر يوم. لكن نجاحات النهارده نجاحات نادي الزمالك بقول لنادي الزمالك وجماهيره يفتخروا ان من 5-6 سنين لازم تعرف ان انت تخلي الدوري على اخر يومين من الموسم ده انجاز كبير في ظل كل الامكانيات المتاحه بين الفريقين.
طيب وفي نفس طب الوقت ما قلتش حاجه انت النادي الاهلي وجمهور تقول لهم ايه؟ اقول لهم لا تعليق. انا عايز اقول يعني دايما اقول للناس اللي لما لازم اقول عرض لك مثلا للخاسر ومبروك لكن انا بقول عشان اقول لجمهور النادي الاهلي مبروك لازم في عوامل ثانيه تخليني اقولها لهم. اولا السباب الجماعي ما اقدرش، لان حق امي اكبر من ان انا اقول لحد مبروك شتم امي، فانا ما اقدرش اقول له كده. ظلم التحكيم اللي كان موجود السنه دي يا خالد، وانت راجل فير بلاش انت زملكاوي، راجل اعلامي، اللي حصل في الاخطاء التحكيميه، وخاصه في الماتشات المهمه اللي هي الماتشات الاخيره يعني قصدك؟ اللي من الاخيره واللي في النص. الدور الثاني كله فيه تاثير قوي جدا، ان انت لما تيجي تطرد، انت عارف الدوري فاضل الماتشات، وتطرد واحد زي شيكابالا بالطريقه دي وبتجري وراه، وتيجي تحسب ضربات جزاء بطريقه غريبه في الفتره دي، وما تحسبش ضربات جزاء للنادي الزمالك في ماتشات، ويتلغي لك اهداف. كل الكلام ده والجرأه الكبيره من الحكام ان هو يحسب عليك بنالتي في اي وقت ويطرد، الكلام ده يا جماعه اخطاء كتير. انا بقول لك عوامل كتيره، فبالتالي اقول انت يعني واحد بيشتمني وامي اقول له مبروك؟ لا خالص. يعني معلش يا كابتن، لازم افرق بين جمهور النادي الاهلي الكبير والعظيم واللي شجعك انت شخصيا من زمان. انا عايز لغايه دلوقتي في ناس عندهم 40 و50، وكابتن عادل طعيمه ده ابن هو يعني هو اول واحد دربكم في النادي الاهلي. نفرق بين دول وبين دول. احنا دول من هنا ومن هنا، او اي حد بيشتم وبيسب او زوجه او اي حاجه، احنا دول ناس مش محترمه. انا بتكلم على الجمهور المحترم الكبير، جمهور النادي الاهلي، مش هم ال 10,000 ولا ال 5,000 ولا 4,000 اللي بيشتموك، لا، جمهور النادي الاهلي اكبر من كده يا كابتن حسام اعتقد يعني. انا فاهم كلامك. خليني في المهم دلوقتي يا خالد. انا بقول ان البطوله دي ما كانش فيها فير، يعني اللي في العداله ما كانش متواجده، العداله التحكيميه والاعلاميه ما كانتش موجوده. فانا بقول يعني اقول هارد لك لجمهور الزمالك على تعبكم، وهارد لك لجهازي. السنه الجايه بتوعدهم بايه يا كابتن حسام؟ موعدهم يعني انا نفسي ان انا اقول بوعدهم انا ومجلس الاداره اللي موجود، سياده المستشار جلال ومجلس الاداره، اننا اذا توفر الامكانيات اللي هي ترضي طموحات جماهير الزمالك وتساعدني في شغلي اللي انا عملته وتعبته مع الجهاز، انا والجهاز بيتهيألي بقول لهم البطوله اديكوا شفتوا باقل الامكانيات، خلينا الدوري على اخر يومين. طيب على فكره انت بتقول بوعدهم انا ومجلس الاداره، انا بقول لك على كل المواقع دلوقتي والمنتديات ومواقع كبيره بتقول ان شيكابالا مضى للشباب السعودي، الكلام ده صحيح يا كابتن؟ لا، شيكابالا ما قاليش ان مضى خالص. النهارده شيكابالا كان معانا طول اليوم، وكان في اوضه اللبس ولسه وحتى مع حد الاتوبيس. ما مضاش يعني لو مضى كان هيقول لي. وبعدين رئيس النادي بتاع الشباب خالد البلطان جابوا الورق عشان يمضي النهارده وما رضاش يمضي. على فكره ما رضاش يمضي برضه. دي اخر حاجه بالنسبه لي بقولها لك. وانت مصمم على بقاء شيكابالا؟ انا شيكابالا مؤثر جدا جدا جدا، هو وحسين وبعض اللاعبين مش عايز اقول وعبد الشافي وعبد الواحد السيد. انا بقول بصراحه خالد، انا محتاج السبع ثمان لعيبه او 7 لعيبه تيجي مع الولاد الصغيرين اللي انا مطلعهم، مع 8 لعيبه، بعض اللعيبه اللي موجودين القدام. انا هعمل الفريق يلعب على بطوله، مش يلعب على بطوله يعني، هتفضل البطوله بعون الله اللي ترضي طموحات جماهير الزمالك. لو اشتركنا في مش يلعب على بطوله بقى، يجيب بطوله، يعني يلعب على بطوله. انت كنت بتلعب على بطوله السنه دي؟ انا والاهلي والاسماعيلي بنلعب على بطوله. تمام. فلو انا دلوقتي لو جبت مورينيو ما تقدرش تجزم ان انت هتاخد بطوله طبعا، دي حاجه بتاعت ربنا. الكابتن عادل والكابتن ايمن واسال انت خالد، ده توفيق بتاع ربنا، وفي عوامل بتتحكم في الموضوع يا خالد. تمام. عوامل تحكيميه وعوامل اعلام، لكن توفيق وعدم توفيق. لكن لو جبت مورينيو يا خالد، لو مورينيو دلوقتي هتقول له قول لي ان انا دلوقتي هيقول لك انا خد بالك مورينيو ما عندوش خبرات، عنده 42 سنه اصغر منك، خد بالك ما عندوش خبرات. ده انا طلعت وجورديولا يا خالد عنده مواليد 68 و67 مورينيو، خد بالك. ده مطلعينا يا خالد البلد الوحيده اللي مطلعنا ان احنا لسه، يعني مثلا ايمن حتى في الفتره اللي فاتت او اي حد لما يجي يقول لي الخبرات لسه قليله يا كباتن. على فكره مورينيو وكل المدربين العالم وجوارديولا والمدربين اللي هنا المصريين والاجانب
بفضل الله احنا لعبنا ماتشات دوليه وماتشات محليه من اكتر حتى من اللعيبه المدربين اللي جم الاجانب والمصريين. كابتن حسام، اعتقد السنه دي كمان انت كمدير فني مريت بظروف لم تمر بها من قبل، اعتقد اتعلمت حاجات كتير، خدت خبرات اكثر يعني من خلال ماتشات مصيريه، ضغوط عصبيه، اعتقد برضو احنا طول ما احنا عايشين بنتعلم وبناخد خبرات. طبعا يا خالد، اولا اتعلمت حاجه الحمد لله. انا طول السنه او من نص السنه اللي فاتت لحد السنه دي لم اتعمل لي عقوبه غير الماتش الاخير بتاع النادي الاهلي، وكان نيتي كويسه جدا ان انا رايح من الرد فعل الطبيعي ان انا بقول للمدرب كان يطلع الكوره في لعيبتك، يطلع الكوره وناس فسرها بحاجه ثانيه. دي العقوبه الوحيده اللي خدتها من سنه ونص، لان انا طول الوقت مش عايز ادي فرصه. لما حصل المقصه والعمل الحكم ده كله كان من الطبيعي جدا، كان رد فعل اي لو مدرب شيخ هيروح يعمل مشكله والجهاز يعمل مشكله. ما عملناش حاجه. النهارده الحكم حسب بنالتي والجمهور ساير والجمهور كابتن ايه اللي حصل النهارده؟ انت بنازل بين الشوطين بتتكلم مع ظابط بيقول لك على حاجه، جمهور الزمالك طلع، لقيت ظباط متعورين، لقيت ناس من جمهور الزمالك بتضربوا بالشوق، يعني انا ما فهمتش حاجه. والله هو قال لي لابراهيم، ولقيته اعتقد الدكتور اسامه المليجي مش عايز يلعب، ومستشار جلال ابراهيم قال له هلعب يعني. ابراهيم من اول الشهر قالوا له طلبوا منه الناس المصريين على الامن ان هم يهدي الجمهور، وابراهيم فعلا راح يتوجه وهدى الجمهور بين الشوطين واحنا نازلين. انا ما اعرفش ايه الاحداث اللي حصلت، ولا اتفاجئت ان المدرج فاضي بتاع جمهور الزمالك. الجمهور اللي باقي عمال يقول لك ما تلعبوش عشان الجمهور اتطرد بره الاستاد. الضباط عمالين يقولوا لنا في مشاكل حصلت، وبقول لهم طب الجمهور راح فين؟ فالظباط بيقول لك لا لازم يطلعوا بره والكلام ده. فاللعيبه تركيزها مع جمهورها، الجمهور عمال فاضل عمال يقولوا ما تلعبوش، ويقول للجهاز ما نلعبش، ومجلس الاداره اكيد اللي كان المفروض مقصوره. فاحنا مش عارفين حاجه غير لقينا بلبله ما حصلت وضغوط عليها خلتني وانا في الماتش الناس بتطالب مني ان انا ما العبش. جمهور الزمالك بيقول لك اطلعوا ما تكملوش الماتش، وانا حرصا على البلد وحرصا على الدوري. لو انا كنت عايز ابوظ الدوري كنت بوظته النهارده، وبوظته في ماتش المصري، وكنا بوظناه، وماتش الاهلي ما كناش وافقنا بعد ما اتبعت جواب رسمي ان احنا مش هنلعب، وافقنا عشان تقديرا لظروف البلد. فبالتالي النهارده كملنا الماتش عشان كده خالد. لكن انا كنت ممكن اقول لا طب ايه بوظ لهم الدوري، لكن احنا اكبر من كده. كابتن حسام انا بشكرك وبتمنى لك التوفيق. اعتقد يعني قلنا كل حاجه، ولكن سؤال اخير بقى او لا، هل انت مع الغاء الهبوط هذا الموسم ولا لا؟ لو لغيت الهبوط يا خالد، لو لغيت يبقى الدوري باطل. دوري باطل. لو لغيت الهبوط الدوري باطل. كابتن حسام حسن المدير الفني لنادي الزمالك، بشكرك جدا. كابتن ايمن، يمكن مداخلتين مع الكابتن ابراهيم، كابتن حسام طلعنا كل اللي جواهم. اتفضل يا كابتن ايمن. هو بس انا ليا تعليق على كلام كابتن حسام. يعني انا بقول ان هو لازم، يمكن هو اشار ليها ان هو ساعه ما حضرتك قلت له ان انت استفدت من الاخطاء اللي وقعت فيها، تمام. فبالتالي لازم احنا كلنا بنتعلم، وطول ما احنا في التدريب يا كابتن خالد هنتعلم. يعني نوصل للسن الكبير. يمكن كابتن عادل ادرى مني في موضوع الخبرات. كابتن عادل اتعلم خلاص يعني لا ولسه برضه اصل يعني ربنا يديك طول العمر يا كابتن عادل. يعني التدريب ده يا كابتن